فهمتوا واش حبيت نقول لكم؟ حبيت نقول لكم باللي الرئيس اليوم داوه الوهران، كذبوا عليه، عمروا له citerne تاع 200 لتر ووصلوها لل tuyau وفتحوا العين وقالوا له ها الماء تاع البحر. بصح واش تاع البحر؟ parce que ما كانش يخزنوا. هذا المشروع راه بدا، هذا المشروع التخزين مازال راهم يدرسوا فيه، لازم له الان سنوات ولا اشهر باش يديروا تخزين، لانه ومدير سوناتراك راه واضح. خلاصه القول انه المشروع باش يكذبوا على الرئيس، لانهم وعدوه قالوا له راح نكملوه قبل رمضان، داوه يكذبوا عليه. المشروع ما كملش، والايام القادمة راح تكشفوا في وهران، الشعب راح يقول لكم اللي ما وصلناش الماء، الماء لن يصل. يكذبوا عليك يا تبون، يكذبوا عليك ويخدعوا فيك. وهذا المصنع اللي بان مصنع تاع شكار تاع الحليب مستحيل يكون ينتج 300 مليون لتر من الماء يوميا، مستحيل. المصنع اللي عندنا في وهران مصنع تاع بلاط الكاشير اكبر منه، تكلف ب 2.4 مليار دولار. بعد كي يخرج لي واحد شيات على المباشر يقول لي بس راك غلط اختي قسامي، ما تعطينيش يا ديناصور يا حلوف، ما تعطينيش، راكم تكذبوا انتم يا الشياتين يا صحافة الدورو. اسكت عليا، حبس قسامي نبهد لك، احبس. انتم اللي تتهوروا في الرئيس، تكذبوا عليه انتم اللي. نعم سيد الرئيس، وبفضل حنكة الرئيس تبون وبفضل السياسة الحاكمة لفخامة الرئيس. تكذبوا عليه وتكذبوا على الشعب يا طحاحنا يا مرخص. هضروا، تخدعوا في الشعب، تخدعوا في الرئيس، الرئيس تكذبوا عليه. ما دينوا باش يدش الحنفية يفتح العين يسيل، جايبين له citerne تاع 200 لتر معمرينها وتجوا.